السلام عليكم، مرحبا بكم معايا. ان شاء الله نشارك معكم فقاص ساهل وكيجي زوين بيضة وحده. باش ما نطولش عليكم الفيديو، المقادير والطريقة في نفس الوقت. بسم الله، غادي ندير واحد الرشيشه ديال الملح، غير رشيشه. وغادي ندير، عندي هنا كاس ديال السكر سنيده، هانتوما الكاس غير صغير، كاس ديال السكر سنيده. هذا الكاس هو اللي غنعبر به الزيت وغنعبر به الحليب. الا ما بغيتوش ديروا الحليب، تقدروا ديروا كاس ديال الماء، يكون ضروري يكون مغلي، يكون طيب. درت رشه ديال الملح هو داك كاس ديال السكر سنيده صغير، وغندير هاد ال sachet ديال ال vanille، وغادي ندير هاد البيضه، وعندي واحد بيض بيضة غنزيدو انا، يبقى ليا غنزيدو. تقدروا ديروا غير بيضة وحده. غنزيد هاد بيض بيضة ونزيد هذيك البيضه. ها هي، درت هذاك بيض بيضة ودرت هذيك البيضة وهزيت واحد شوية الصفر من هذيك البيضة نيت. تقدروا نتوما ديروا بيضة اخرى وديروا الصفر. زيت انا شوية الصفر باش غادي ندهن به الفقاص. وغادي نزيد، غندير العناصر كاملة عاد باش نخلط. غندير كاس ديال الحليب، كاس ديال الحليب عادي، ما يكون لا دافي لا والو، حتى هو بهذا القياس هذا صغير. وغنزيد دابا الزيت، هانتوما غنزيد كاس ديال الزيت الصغير، نفس العبار اللي عبرت به الحليب والسنيده. صافي، غنخلط مزيان حتى تندمج لينا هاد العناصر، عاد باش نزيد هاد الخميره هادي وال force. باش ما يجيكمش الفيديو طويل، انا غنخلط ونرجع لكم. انا خلطت، دابا غنزيد واحد القطرة ديال الخل. انا درت معكم المقادير والطريقة في نفس الوقت، غير تبعوا الفيديو حتى الاخر. درت واحد شوية الخل، صافي. غنجيب واحد المعلقة ديال العود ديال الخشب وغنخلط به. دابا غندير شوية الزلجلان عندي في هاد القريعه، نتوما غير شوية، ديروا نتوما الكمية اللي بغيتو، انا ما غنديرش بزاف. شوية الزلجلان، صافي. وغادي ندير النافع، هو غادي النافع في هاد القريعه، ندير حتى هو شوية. عندي هنا منقي كلشي، ديال النافع وحبه حلاوة مخلطين، صافي. دابا غنبدا نزيد ال force تدريجيا باش ما يجيكمش الفيديو طويل. درت لكم المقادير والطريقة في نفس الوقت. دابا غادي نديرو ال force، بسم الله. ضروري تكونوا مغربلينو من قبل، انا راه كنغربلو كنديرو هنايا، صافي. وتنزيد ال force تدريجيا. في هذه المرحلة غادي ندير هذيك الخماره، الخماره الا بغيتو تغربلوها غربلوها، صافي. وغنبقى نجمع حتى يتجمع ليا الخليط. نتوما يا غتشوفوا عينكم ميزانكم على حسب العجينة، غادي تشوفوا القوام ديالها. انا غنوريكم القوام ديال العجينة كيفاش غادي يكون باش يجيكم رطب ما تقصحوش. هانتوما هذا هو القوام ديال الفقاص. شوفوا العجينة كتجيكم بحال كتلصق شوية، شوف، ولكن استعنوا بالقليل من الزيت وشكلوه على شكل كرات باش يجيكم رطب وكيجيكم هشيش، وفي نفس الوقت كيجي مقرمش وزوين. نتوما تبعوا معايا حتى الاخر. هانتوما بحال هكا، انا كاع ما درت ايدي، كاع ما خلطتش بيدي، خلطت غير بهاد المغرفه الخشب. دابا غندير شوية الزيت وغنديرهم على شكل كرات. هانتوما انا استعنت بالقليل من الزيت ودرت بحال هكا غير صبعاني باش نجمع هاد العجينة، ها باش نديرها على شكل كرات. هانتوما صافي، وغادي نقطعها، غندير على 4 الكرات باش ما يجيكمش الفيديو طويل. انا غنقطعها ونرجع معكم. هانتوما ها هما. دابا غنجيب مباشرة الطاوه اللي غندخل الفران. دابا الفران راه مشعل 180 درجه. صافي غادي نشكلهم على شكل حريبلات بحال هكا، وغادي ندهنهم بهاد صفر البيض. بالنسبة لهاد صفر البيض غنزيد واحد القطيره ديال الحليب شوية، هانتوما، وغنزيد واحد القطيره ديال الخل باش غادي ندير الزفوريه ديال البيض. هانتوما بسم الله، صافي. غنزيد نسكافي، قهوة سريعة الذوبان. صافي، وغادي نخلطها مزيان باش ندمجو لنا هاد القهوة سريعة الذوبان والحليب وداك الخل مع البيض مع صفر البيض. نخليها في الجنب نسالي ان شاء الله، وغادي ندهنهم هاد الفقاس، العجينة ديال الفقاس. ها هي الطاوه. دابا غندير حريبلات هنا هنا. هما درتهم على شكل حريبلات. صافي، غادي نبسطهم. بسم الله، نبسطهم باش ما يجيونيش عاوتاني نجيو شغلات. صافي، وغادي ندهنهم ب هاد صفر البيض. اما بعد ما بسطتهم، انا بسطتهم مزيان باش مني غيدخلوا للفران ضروري غيتنفخوا شوية حيت فيهم الخميره، باش ما يجيوش غلاظ. صافي، وغادي ندهنهم. بسم الله. هانتوما بعد ما دهنتهم صفر البيض، نجيب فرشيطه نديرهم بحال هكا. ضروري يكون الفران سخون باش ماشي ما يكونش الفران بارد، باش ملي تدخلوهم ما تشربهمش العافية ويجيو قاصحين في الطيب. صافي، دابا انا غادي ندخلهم للفران يتصهدوا ونخرجهم. تبعوا معايا باقي المراحل باش ما يتقطعش ليكم. هانتوما ها هو الفقاس بعد ما خرجته من الفران. شفتوا، ما تخليوش يقصح بزاف، خاصو يبقى رطب. هانتوما ضروري تفزقوا شي سريبيته وتعصروها وتغطيوه ضروري. هذه هي المرحلة المهمة باش ما يتفرتتش ليكم فاش تكونوا تقطعوا، باش ما يضيعش. غنخليه يعيش شوية ونقطعو. صافي، دابا غادي نقطعو. هانتوما باش ما يجيكمش الفيديو طويل، تقطع راه ساهل معروف، كلشي تيعرف يقطع. هانتوما بسم الله، غير باش تشوفوا راه ما كيضيعش. هانتوما انا كنصور بيد وحده وكنقطع بيد وحده باش نوريكم. هانتوما شفتوا، باش نستعمر تنسالي ان شاء الله. هذه غنقطعها بحال هكا، وهذه نحاول بحال هكا باش تجيني الفقاسه طويلة. غادي نعوج الموس بحال هكا. هانتوما شفتوا كاع ما كيتفرتت، كيضيعش. ها شوف، ها هو قطعتو كامل. شفتو ما تفرتت ما والو. هانتوما ها هي هاد شوية. هانتوما شفتو، هي تبعوا هاد الطريقة ضروري. ما ديروش شي سريبيته، تفزقوها وتلوحوها من الفوق وتخليوه تيبرد شوية عاد باش تقطعوه. صافي، دابا انا غادي نستفهم في الطاوه. هانتوما شفتو كيجي زوين، بقى كتهزوه ما كيتفرتت ما والو، كيتهرس ما حتى حاجة. صافي، انا غادي نستفو في الطاوه وعاد باش غادي ندخلوه للفران. هانتوما انا ستفتو في الطاوه، جات الطاوه نيشان. هانتوما شفتو ما تفرتت ما والو. يديروا هاد الطريقة اللي عطيتكم، ندخلوه للفران ما يطيب ان شاء الله. شوفوا الشكل النهائي ديالو. ها هو الفقاس بعد ما خرجته من الفران، كيجي زوين ومقرمش. هانتوما كيجي محمر. شوف، كنتمنى تجربوه، راه باقي سخون، راه حيتو من الفران. هانتوما تيجي رطب، ها، وفي نفس الوقت ملي كتاكلو كتحسوا بديك التقرميشه. غير جربوه وبالصحه والراحة.